ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى يا رب دايما دايما تكونوا بخير. وطالما انت جيت هنا فيعني بجد بجد برافو عليك انك وصلت للجزء ده من المنهج. وفي امل، يعني انت لو لسه اصلا بتسمع الحاجات دي لاول مره في امل انك تخلص. حتى لو الامتحان خلاص فاضل له 5 ايام، في امل انك تخلص اللي عليك. تمام. وطول ما الامتحان مش بكره يا جماعه فاحنا مفقدش الامل. انا حرفيا بكلمكم دلوقتي بجد وانا مراكمه، بس يعني اللي هو مش بحب ان انا احبط او ان انا افقد الامل، لا. طول الامتحان مش بكره يبقى في امل. ربنا اكيد شايف تعبنا واكيد شايف محاولتنا دي، حتى لو كان انجازك في اليوم نفسه بتحس ان هو قليل، وده يعني اوقات كتير بيحصل معانا بسبب اسباب بقى متعدده، فاهمين؟ بس اهم حاجه تكون انت من نفسك كده حاولت ان انت ما تضيعش وقت في اليوم ده خالص. وحاولت ان انت تعمل اللي انت تقدر عليه، فاهمين؟ حتى لو اللي انت تقدر عليه ده يومها ما كانش كتير، بس بجد ربنا هيكرمنا وهيجازينا كل الخير كده بسبب تعبنا ومحاولتنا دي، واكيد هيكرمنا على قد تعبنا. تمام تمام. دي ايه جرعه حيويه كده قبل ما نكمل شابتر الكاردياك سايكل. الشابتر ده بقى طبعا ما ينفعش تكون بتسمع الفيديو ده وانت ما سمعتش اللي هو الفيزز بشكل عام، لان انت اصلا لو مش فاهم الفيزز حرفيا الكلام ده يبقى شعوذات بالنسبه لك، اللي هو انت بتقولي ايه اساسا وفيز ايه وبتاع ايه. تمام. فالكلام ده الفيديو مش هياخد مننا وقت، لان اصلا كل الكلام ده احنا خدناه قبل كده، بس هنرسمه على شكل منحنيات. يعني ايه؟ احنا عندنا هنرسم منحنيات للاورتيك بريشر، الاتريال بريشر، الفنتريكل بريشر، والفنتريكل فوليوم. تمام. وعندنا منحنى تاني؟ لا، هما دول المنحنيات اللي هنتكلم عنها. تمام تمام. كل منحنى هنرسمه بناء على التغيرات اللي بتحصل في الحاجه اللي احنا بنرسمها ديت في ال8 فيزز بتوعنا. تمام. ال8 فيزز اللي هم ايه اللي احنا خدناهم المره اللي فاتت، عشان كده ما ينفعش انك تسمع الفيديو ده وانت ما سمعتش الفيديو بتاع المره اللي فاتت. فيز 1 بتبدا معايا بالاتريال سيستول، يبقى انا فيز 1 دي هي بالنسبه لي الاتريال سيستول. تمام. طب فيز 2 بالنسبه لي ايه؟ فيز 2 بالنسبه لي هي الايزو فوليومتريك كونتراكشن. فيز 3 بالنسبه لي ايه؟ اللي هي الماكسيمم ايجكشن. فيز 4 اللي هي ايه؟ اللي هي ريديوس ايجكشن. فيز 5 بروتو دايستوليك. فيز 6 وهكذا. يبقى احنا بدأنا بالاتريال سيستول، ويجي بقى من اول هنا ده الفيز 2 3 4 5 6 7 8. تمام تمام. بس ده لازم تكون عارف الموضوع معايا ماشي ايه، عشان كل بقى فيز، يعني احنا هنرسم المنحنيات بتاعتنا نشوف كل فيز بيحصل فيها ايه. هنتكلم اول حاجه عن المنحنى بتاع الاورتيك بريشر. لحظه واحده، بسم الله كده. تمام. هنتكلم اول حاجه، بصوا شايفين شكل المنحنى عامل ازاي؟ هنا فيز 1 2 3 4. طبعا احنا عاملين ان ال3 وال4 وال5 كانهم حاجه واحده على بعض، فاهمين؟ وبعدها 6 7 8. فيز 1 دي اللي هي ايه؟ اللي هي الاتريال سيستول. ماشي. فيز 2 زي ما قلت لكم اللي هي الايزوفوليومتريك كونتراكشن، وال3 دي اللي هي ماكسيمم ايجكشن، وهنا ماكسيمم ريديوس ايجكشن، وهنا بروتو دايستوليك. وفيز 6 ديت تكونوا عارفين ان هي ايه؟ اللي هي بتاعه الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن. انا بكتبهم عشان بس ما واحنا بنشرح ما نتلخبطش، عشان اوقات بتلخبط، انا شخصيا بتلخبط والله. 7 بقى ديت اللي هي ايه؟ اللي هي الرابيد فيلينج، ودي ايه؟ السلو فيلينج. خلاص خلاص، يبقى احنا كده عرفنا الدنيا هتبقى ماشيه ازاي. هنتكلم اول حاجه عن التغيرات اللي بتحصل لي في الاورتيك بريشر. بصوا انتوا هتتخيلوها معايا، انا مش هقول حاجه النهارده، تقريبا انتوا اللي هتجاوبوني. اول حاجه في الاتريال سيستول ايه اللي بيحصل؟ ضغط الاورطه بيبقى عامل ازاي؟ بتبقى عارف اصلا ان ضغط الاورطه بيكون قليل. قايلين ضغط الاورطه بيقل بسبب ان اصلا هو بيتوزع للبريفرال سيركيوليشن. صح صح. طب وما في المرحله بتاعه الايزو فوليومتريك كونتراكشن كان ضغط الاورطه برده كان اللي بيجرى، قلنا ان هو في المرحله دي كان بيقل لحد ما يوصل لايه؟ لل80. صح ولا لا؟ صح. بأمارة لما قلت لك ان الفنتريكل كان هو بيزيد لل80 والاورطه بينزل لل80، بحيث ان هما الاثنين يكونوا زي بعض، فبالتالي ما يحصلش اصلا ايجكشن في المرحله دي بتاعه الايزو فوليومتريك. فانا كده في الحالتين انا معايا الضغط بيقل.
يبقى كده الحته دي فهمناها، فهمناها تمام. هنبدا بقى في الحته بتاعه الماكسيمم ايجكشن. ده الضغط بتاع الاورطه بيبدا يعلى. تعالوا كده نجيبها سوا اهو. شايفين في مرحله الماكسيمم ايجكشن ايه اللي بيحصل؟ كان الاورتيك بريشر كان بيعلى خالص لحد ال 120. يبقى دي المرحله الوحيده اللي يعتبر الاورتيك بريشر فيها بيعلى خالص. تمام. يبقى انا هنا هبدا ان انا اعلى في المرحله اللي هي دي، ابدا اعلى. دي يعتبر مرحله 3، ودي حاجه بسميها اناكروتيك ليم. اناكروتيك ليم يعني اللي هو المنحنى طالع لفوق، كاتاكروتيك ليم يعني المنحنى نازل لتحت. فالمنحنى اللي طالع لفوق ده بيحصل في مرحله الايه؟ في مرحله الماكسيمم ايجكشن. تمام. وبعدها هيبدا يقل تاني في المرحله رقم 4 فيز 4 وفيز 5. فيز 4 فعلا كان الاورتيك بريشر بيبدا يقل بقى، واللي هي الكاتاكروتيك ليم. وفيز 5 برضو بيبدا ان هو يقل، لان هو بيسكيب للبريفرال سيركيوليشن. يعني كده فهمنا الحته دي كلها. ممكن يجي لي اسئله فيها ممكن يقول لي مثلا الاناكروتيك لامب دي بتحصل في انهي مرحله؟ اقول له في الماكسيمم ايجكشن. طب الكاتاكروتيك لامب دي بيحصلوا في انهي مرحله؟ بيحصلوا في فيز 4 وفيز 5 اللي هي ايه؟ بصوا كده معايا، انا عندي هنا اهو المرحله بتاعت الكاتاكروتيك لامب بتحصل في الريديوس ايجكشن والبوتو دايستوليك فيز. تمام. تكون عارف ان المرحله دي اللي هو نازل فيها دي بيبقى الدم اللي طالع من الاورطه بيبقى اكتر من اللي داخل ليه، فبالتالي كده الضغط عندي قليل. انما هنا لا، هنا الدم اللي داخل الاورطه كتير جدا اكتر من اللي طالع منه، فبالتالي هنا بيبقى فيه اناكروتيك لامب. تمام. يبقى انا كده عرفت الاسئله اللي بتيجي في الحته دي وفهمناها. اهم حاجه نكون فاهمينها اساسا. انتوا فاهمين اصلا الفيديو اللي فات، هتفهموا ده بسهوله جدا معايا. طيب هنيجي بقى نبدا نتكلم عن المرحله بتاعه اللي هي المرحله 6، وهي المرحله بتاعه الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن. والمرحله دي كان فيها شويه كلام كده المره اللي فاتت لما اجينا نتكلم عن الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن. قعدنا نتكلم ان في حاجه اسمها لما السيميليونر فالف يقفل بيحصل حاجه اسمها الاستيك ريكويل، ان الدم بيبدا ان هو يرجع كده تاني، فالاورطه يقوم ضاغط عليه يقول له انت رايح فين، يقوم قافل عليه كده، فبالتالي الضغط بيزيد كده لحظيا، فاهمين؟ وبعدها بيرجع يقل تاني. فالحته دي هي الزياده دي، الزياده دي لحظيا وبعدها يرجع يقل تاني. هي دي الحته اللي قلنا عليها هناك في التغيرات. تمام. بس احنا حاليا بنرسمها. اسمها ايه؟ اسمها والله دايكروتيك نوتش والويف. بتاعها. تمام كده. تمام. يبقى انا لما يقول لي إيه النوتش دي عباره عن ايه؟ دي بتبقى امتى؟ sudden closure of aortic valve. لما يحصل sudden closure of aortic valve. تمام. فين؟ في الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن، في بدايه الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن. هل في حاجه صعبه في اللي انا بقوله ده؟ مفيش اي كلمه جديده اساسا، كل الكلام ده احنا قلناه قبل كده. تمام. يلا واحده واحده نيجي بقى على فيز 7 وفيز 8، والاثنين فيز دول اللي كانوا بيحصلوا فيهم الفيلينج بتاعي، صح ولا لا؟ صح. ايه اللي بيحصل؟ ان انا عندي ده بيبدا ان هو الضغط بيقل. بسبب ايه؟ بسبب ان الاورطه بيطلع دم برضو للبريفرال سيركيوليشن، نفس الحوار. فبس كده ده اللي بيحصل. تمام. حتى بيقول لك اهو الريميننج بارت بقى اوف كاتاكروتيك ليمب بشكل عام. تمام. ايه اللي بيحصل له ده بقى؟ الايرلي والميد والليت دايستول. تمام. والايزومتريك برضو كونتراكشن، الايزومتريك كونتراكشن برضو معانا. ده بيقول لك ايه؟ الضغط بيكون قليل خالص لحد ما يوصل 80 تاني في الايزومتريك كونتراكشن. تمام. يبقى انا عندي الباقي اللي هو بيقل ده بسبب ايه؟ بسبب ان انا عندي الدم بيطلع من الاورطه للبريفرال سيركيوليشن بشكل عام. تمام. نتكلم بقى دلوقتي عن الاتريال بريشر. في الاتريال بريشر هنبدا برضو نتكلم عن كل فيز كده واحده واحده مع بعض، ونعرف التغيرات اللي فيه. والله اول حاجه في الاتريال بريشر انا عندي في فيز 1 اللي هي الاتريال سيستول. اللي بيحصل بالنسبه لضغط الاتريوم. ضغط الاتريوم بيعلى خالص. ليه؟ بسبب ان انا عندي سيستول. يعني مفيش اي، يعني مش محتاجه ذكاء هنا خالص. تمام. ففعلا الضغط بيبدا يعلى معايا اهو. ليه؟ بسبب ايه؟ بسبب الاتريال سيستول. بسبب الايه؟ الاتريال سيستول. بادئه بحرف الايه؟ بادئه بحرف الاي. يبقى انا بسمي الويف دي اي ويف، بسميها اي ويف. تمام. يبقى انا عندي اول حاجه دي الاي ويف. بسبب ايه؟ بسبب الاتريال سيستول. انا عامله ايه على بمناسبه يعني ايه ان هي اسمها اتريال سيستول، فهي ايه مع الايه. تمام. نيجي في مرحله رقم، طبعا انتوا عارفين ان في الاتريال يعني سيستول اول حاجه بيحصل كونتراكشن جامد في الاتريوم اهو.
زي ما بصوا اهو في الاتريوم بيحصل كونتراكشن في الاتريال، عشان كده الضغط بيزيد، وبعدها بيقول لك بيبدا يقل بسبب البلد ان هو بيباص للفنتركل، فهو بيبدا يقل تاني. تمام. فحتى بصوا هنا بعد ما زاد بدا يقل بسبب ايه، ودي بنسميها اكس. الحاجات اللي طالعه بنسميهم اي سي في، الحاجات اللي نازله اكس شرطه واي. تمام. فعندي بقى اللي هي الاكس دي بمناسبه ايه، بمناسبه الاسكيب اوف بلاد فروم اتريال تو فنتركل، ان انا خلاص الدم بيبدا ان هو يجي من الاتريوم ينزل للايه، للفنتركل. بعد كده هنتكلم في فيز 2. فيز 2 انتوا عارفين هي عباره عن ايه، عباره عن الايزو فوليومتريك كونتراكشن. الايزو فوليومتريك كونتراكشن كان بيحصل فيها ايه، كان بيحصل ان ضغط الاتريوم كان بيبقى عالي بسبب ايه، بسبب ان انا حصل لي bulging اوف قصب، بسبب ان الضغط على الفنتركل كان كبير، فبالتالي ضغط على القصب بتاعه الاي في قصب، فبالتالي ايه، عمل ضغط على الاتريوم. فانا سميتها سي ويف ليه، يبقى انا الضغط هنا عالي ليه، وسميتها سي ويف ليه، بسبب البالجنج اوف قصب بادئه بحرف السي، فالويف هنا بادئه بحرف السي. ده الفيز ايه، فيز 2 اللي هي اسمها ايه، ايزو فوليومتريك كونتراكشن. نبدا نتكلم في فيز 3 بقى و4 و5 وكده. ايه اللي بيحصل؟ اول حاجه يا شباب بيحصل ايه في الفيز 3، تعالوا نجيبها لكم، اللي هي الماكسيمم ايجكشن. ايه اللي بيحصل؟ الاتريال بريشر بيبدا ان هو بيقل ليه، بسبب اتساع. تمام. طب وهنا بقى هيبدا ان احنا نعلى تاني. فاحنا عندنا في الاتريال بريشر هنا بصوا في المرحله اللي هي نازله دي، اللي هي تعتبر الثري فيز، بيبدا ان هو دي اللي هي اسمها اكس شرطه. تمام. اكس شرطه دي اللي بيحصل فيها الاتريال بريشر بيبقى قليل بسبب اتساعه، اهو ده السبب، اهو وايدنج اوف اتريال سبيس. خلصانه. طب وبالنسبه بقى للويف دي كلها، دي عباره عن 3 فيزز، الفيز 4 والفيز 5 والفيز 6، اللي هم هنا اسمهم reduce ejection، protodiastolic و isovolumetric relaxation. التلاتة دولت بيحصل فيهم venous return، بيحصل فيهم ايه، فينوس ريتيرن، فبالتالي ضغط الاتريوم بيكون ايه، بيكون عالي، وبما ان اسمها فينوس ريتيرن بادئه بحرف الفي، فبالتالي الويف دي هنسميها في ويف. تمام. يبقى انا كده لو تلاحظوا عندي اهو في المرحله الرابعه والخامسه والسادسه كمان معانا، اللي هي بتاع البروتو دايستوليك ديت، اللي بيحصل الايزوفوليومتريك كمان، يعني بيحصل ايه، فينوس ريتيرن في، بمناسبه الفينوس ايه ريتيرن. خلصنا. اخر حاجه بقى اللي هي الواي اللي هي نازله، والله ده بيقول لك ايه، بسبب ان انا خلاص بدات افتح في الفيلينج بقى. تمام. بدات افتح مين، عشان انا بدات افتح الاي في فالف عشان انزل في الفيلينج الدم من الاتريال للفنتريكل، فانا دلوقتي بنزل الدم من الاتريال للفنتريكل، معنى كده ان ضغط الاتريوم بيقل، فبالتالي يبدا المنحنى ان هو ايه، يقل تاني. تمام. ممكن هنا يزيد تاني شويه بس، لا هنا بيقل بس. تمام. بيقل عشان ايه اللي حصل، ان انا بضخ الدم من هنا لهنا في الفيلينج. تمام. كده خلصنا الاتريال بريشر. طبعا انا عارفه ان الموضوع يعني سهل دلوقتي، يعني انت مثلا ممكن تكون بتسمع دلوقتي اللي هو الله، طب ما الموضوع سهل اهو، بس هتيجي مثلا بقى تحل في الام سي كيو، هتلاقي ان الموضوع ايه، محتاج منك تفكير شويه، اللي هو تقعد تفتكر الفيز دي ايه والفيز دي. عشان كده الشابتر ده ما تذاكروش مره واحده، محتاج تذاكر كذا مره مش مره واحده. تمام. خلصنا المنحنى ده، ودي المنحنيات بالمناسبه اللي موجوده عندنا بالتفصيل وفيها ويفز بقى ومش عارفه نوتر كلامب ونوتش ومش عارف ايه، كل حاجه لها اسم، وهنا برضو كل حاجه لها اسم، ولازم تكون عارف على فكره كاسئله برضو بتيجي ان الاي دي قابلتني كتير جدا. الاي ويف دي بتعبر عن الاتريال سيستول، الاتريال سيستول دي عباره عن ايه، الاي ويف، وهكذا، فهتقابلك كتير جدا. فدي اللي عندنا بالتفصيل، ككل واحده صفحه اصلا تقريبا كامله. تمام. انما المنحنيات الباقيه بقى يا شباب، المنحنيات الباقيه هي مش علينا بالتفصيل، في اللي هو مثلا خد لك المنحنى ده وقعد يقول لك حصل كذا وحصل كذا ومش عارف ايه، بس انت اصلا هتفهمها لانك اوريدي خدتها بالتفصيل في الفيزز بشكل عام، فاحنا هنشرحها يعني عادي بسرعه يعني. تمام. اول حاجه هنتكلم عن الفنتريكولار بريشر، بعدها الفنتريكولار فوليوم، والاي سي جي مش مهم ان احنا قوي نتكلم عنه، بس عادي ممكن نتكلم عنه برده كمراجعه يعني، فاعتبروا الحته دي كلها مراجعه للفيزز. يلا تعالوا نراجع مع بعض. بالنسبه للفيز 1، الفيز 1 هي بتاعه الايه، بتاع الاتريال سيستول. لما بعمل اتريال سيستول اللي بيجرى في الفنتريكل بريشر، لو تلاحظ معايا انا بحاول اجيبها لك اهو معايا،
ايه اللي بيحصل؟ ان كانت في الاول الفنتريكولار بريشر بيزيد وبعدها بيقل دو تو فنتريكولار ريلاكسيشن، فبالتالي فعلا بيزيد وبعدين ايه؟ وبعدين بيقل. خلصه. نيجي بقى على شابتر 2 ايه فيز 2 اللي هو الايزو فوليومتريك كونتراكشن. اللي بيجرى لا ده الضغط هنا بيعلى خالص، تقريبا بيعلى لحد 80 لحد ما يجي فيز 3 ده بيعلى خالص بقى لحد ال 120 لان خلاص هيحصل عندي ماكسيمم ايجكشن، صح ولا لا؟ صح. وبعدها بيبدا ان هو بقى خلاص دي اصلا اعلى حاجه في الفنتريكل اللي هو في اخر الفيز 3 ده اللي هو لما بيوصل ل 120 وبعد كده خلاص بقى الضغط بيبدا يقل خالص لحد ما يجي هنا يبدا ان هو يعيد نفس الحوار تاني. تمام. فهي الحته دي ما فيهاش اي حاجه تستدعي انك تفكر فيها كتير، يعني المنحنى ده تقريبا اسهل منحنى اساسا. تمام. هتيجي بقى على الفنتريكولار فوليوم، الحجم الفنتريكولار. اول حاجه بصوا تعالوا نفكر واحده. اول حاجه تعالوا نشوف بالنسبه لي الاتريال سيستول. بصوا تعالوا اول نشوف بالنسبه للحاجات اللي هي ثابته. انا قلت لكم الفوليوم بيكون ثابت في 3 فيزز، لو اللي شاطر بقى يفتكرهم معايا. رقم 1 ايزو فوليومتريك كونتراكشن، رقم 2 ايزو فوليومتريك ريلاكسيشن، رقم 3 ايه؟ رقم 3 البروتو دايستوليك فيز. يبقى رقم 1 ايزو فوليومتريك كونتراكشن اللي هي فيز 2 ده ثابت. رقم 2 اللي هي الايزومتريك ريلاكسيشن اللي هي الفيز 6 ودي ثابته. وبرده البروتو دايستوليك اللي هي الحته دي برضو ثابته. يبقى انت كده عرفت ايه اللي ثابت. طيب بعد كده هتعرف ايه؟ والله هتعرف ان فعلا في مرحله الماكسيمم ايجكشن والماكسيمم والريديوس ايجكشن فعلا الفنتريكل حجمه بيقل. بسبب ايه؟ بسبب ان انا بضخ الدم، فبالتالي انا بيحصل شورتنج للمصل، فبالتالي الحجم عندي بيقل، صح ولا لا؟ صح. طب وبالنسبه لي المرحلتين بتوع الفيلنج اللي هم ال7 وال8، بصوا دايما لما باجي بتكلم على ال3 وال4 مع بعض عشان هم الاثنين تحسوا نفس الحاجه، ايجكشن 7 و8 مع بعض لان هم ريلاكسيشن وهكذا، فاهمين؟ ريلاكسيشن اللي هم بيحصل فيهم فيلنج قصدي. فال7 وال8 الاثنين بيحصل فيهم فيلنج، فبالتالي الحجم الفنتريكولار بيزيد عشان بيحصل فيلنج. انا دلوقتي بتملى بالدم، صح ولا لا؟ صح. طب وبالنسبه للاتريال سيستول ليه الحجم بتاعها بيزيد ايه؟ ده اصلا بيزيد خلاص لحد ما يوصل اند دايستوليك فوليوم. اصلا ده في مرحله الاتريال سيستول ده السيستول بيبدا ان هو يعبي الدم كله في الفنتريكل عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر دلوقتي انا عايز اخد كل الدم اللي انا هبدا اضخه اللي هو الاند دايستوليك فوليوم اللي هو كان 135 تقريبا، صح. خلصنا. نيجي بقى على الاي سي جي. واحنا اصلا اتكلمنا على الاي سي جي قبل كده، يعني قلناها قبل كده اساسا بس ممكن نقولها تاني عادي. قلنا في بصوا احنا كنا قايلينها من اول، اللهم ذكرني عشان بس نكون بترتيب الشرح. الشرح كنا اول حاجه اتكلمنا عنها اللي هي بتاعه السيستول اللي هو الايزومتريك كونتراكشن، وقلنا بادئه بايه؟ كيو ار اس كونتراكشن، بادئه ب اللي هي الفيس 2 ماشي، بادئه بالكيو اصلا بدا قبلها بشويه، وهي بقى واخده كيو ار اس بقى على بعض. تمام. وبعدها ال3 وال4 وال5. بصوا هنا واخدين بالكم من اصلا المرحله دهيت اللي هي رقم 3 كانت بادئه فيها التي ويف، وهنا واخده الاغلب الاسندنج بتاع التي ويف والتوب بتاع التي ويف، والبروتو دايستوليك ده اللي هي المرحله رقم 5 كانت واخده اللي هو الداون سلوب بتاع التي ويف. فاللي هو هتحس ان احنا ايه؟ ده سلوب بتاع التي ويف. وكمان الايزو فوليومتريك اسمها ايه دي؟ ايزو فوليومتريك ريلاكسيشن واخده الموست بقى اوف ديسندنج بتاع التي ويف. فالتي ويف اصلا واخدالي يعني بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3 4 يعني واخدالي من اول فيس 3. بصوا دي التي ويف اهي، فيس 3 بقى و4 و5 و6 واخدالي كل ده. كده انت فهمت جت منين؟ فهمنا جت منين. وكنا على فكره شرحناها في المحاضره اللي فاتت ليه الكهرباء قبل الميكانيكال ريسبونس نفسه وكده، عشان تكونوا مستوعبين يعني ايه علاقه الاي سي جي بالحوار اللي احنا بنتكلم عنه ده اساسا. تمام. والبي ويف بقى بتبدا في المرحله 8. المرحله 8 اللي هي ايه؟ زي ما قلنا اللي هي بتاعه السلو فيلنج، البي ويف بتبدا فيها. تمام. عشان هنيجي تاني بقى نرجع للقاره مره تانية ان هنا البي ويف بتكون قبل الاتريال سيستول بشويه. وهنا بقى ايه؟ الاتريال سيستول بيكمل البي ويف وياخد البي ار سيجمنت والكيو ويف كمان، بيكمل البي ويف وكده يعني. تمام. فهي ماشيه يعني كده ايه؟ بالتدريج. تمام. خلصنا كل الحاجات دي خلصناها. وطبعا زي ما قلت لكم هي محتاجه صبر قوي في الفهم وتاخدها واحده واحده. تمام. بعد كده عندنا
رسمه كده محتاجين نفهمها كويس، وحقيقي هي لذيذه خالص يعني ما تقلقوش، عشان في ناس كانت بتسال عليها اصلا كتير، كنت شايفاها يعني في الجروب، فحاول اركز عليها دلوقتي. الرسمه دي بتعبر عن ايه؟ بريشر فوليوم جراف او اللوب بتاع الليفت فنتركل. يعني انا بعمل علاقه بين الفنتركل بريشر والفنتركل فوليوم. ايه اللي موجود على الافقي وايه اللي على الراسي؟ بصوا عشان تكونوا فاهمين، الافقي ده الفوليوم، والراسي ده هو ده الضغط. تمام. طيب تعالوا بقى نعرف ايه اللي بيحصل. بصوا يا شباب، اول حاجه هنبص، احنا مقسمينها سيجمنت. بصوا دي A B C D، فانا مقسماهم ايه؟ A B سيجمنت. هنتكلم عن ايه؟ بصوا واحده واحده. A B سيجمنت، B C سيجمنت، C D سيجمنت، وبعدها D A. تمام. هنتكلم اول حاجه عن ال A B سيجمنت. معناها ايه؟ استنوا معايا شويه عشان ما مش قادر، الواحد حاسس ان هو بقى في مرحله شيخوخه. المهم، من ال A B سيجمنت اهو عباره عن خط مستقيم كده. خط مستقيم يعني معنى كده ان الفوليوم ثابت، صح؟ ما هو نفس الفوليوم، لكن الضغط لا، الضغط بيقل. انا ماشي من الاي للبي، الضغط كان 100، كان اهو، كان هنا كانت 80 ونزل خالص يعتبر لحد الصفر. تمام. تفتكروا ايه المرحله؟ يعني بصوا انا هقولها على شكل فزوره وانتوا تجاوبوني. تفتكروا ايه المرحله اللي الضغط فيها بيقل لكن الحجم فيها ثابت؟ تفتكروا ايه؟ فزر بقى. الايزومتريك ريلاكسيشن. تمام. يبقى المرحله دي اسمها ايزومتريك ريلاكسيشن. اللي بيحصل فيها، واقول لك ايه التغيرات اللي في الحجم، ايه التغيرات في الضغط. والله هتقول لي التغيرات في الحجم. كل يا جماعه سيجمنت من دول لازم نتكلم عن حاجه، هي بتكون انهي مرحله، انهي فيز. نتكلم عن الفوليوم، التغيرات في الفوليوم بتاعها، والتغيرات في البريشر بتاعها. اول حاجه خلاص انا قلت لكم انهي مرحله، هي الايزومتريك ريلاكسيشن. طيب الفي اللي هو الفنتريكل فوليوم، اللي بيجرى له والله الفوليوم بتاعي ثابت. طب البريشر بتقل من 80 لحد الصفر. هل في حاجه هنا صعبه؟ لا، كلها من الرسم. هنبدا بعد كده، بعد ما يحصل ايزومتريك ريلاكسيشن بيحصل ايه؟ بيحصل فيلينج. ايه بقى اللي بيحصل في الفيلينج؟ اول حاجه هتلاحظوا ان هي دي الفيلينج اللي هي عباره عن بي سي سيجمنت. اول حاجه في البي، في النقطه بتاعه البي ده، الميترال فالف بيبدا يفتح. ليه؟ عشان يعدي الدم من الاتريال للفنتريكل، صح ولا لا؟ صح. فيبدا ان هو يفتح معايا، وهنا نهايه الفيلينج هيبدا ان هو يقفل. تمام. طيب هنا ايه اللي بيحصل؟ والله عندي الحجم بتاع الفنتريكل بيبدا بقى ان هو بيملى دم، فبالتالي الحجم عندي بيزيد من ايه؟ من 50 اللي هو الاند سيستوليك فوليوم للاند دايستوليك فوليوم اللي هو 130. تمام. يبقى ده البيريود اوف فيلينج، اللي هو مرحله الفيلينج، سواء دي بقى او دي مع بعض. تمام. هنرجع تاني نروح في مرحله الايزومتريك كونتراكشن، وهي برضو عباره عن خط ثابت. يلا هقول لك فزور. ايه المرحله اللي الفوليوم بتاعها ثابت لكن الضغط بيكون كان قليل وبعدها بيزيد؟ هي مرحله الايزومتريك ايه؟ كونتراكشن. صح. يبقى دي مرحله الايزومتريك كونتراكشن. هتكلمني عن التغيرات هتقولي لا الحجم ثابت. هتكلمني عن الضغط هقول لك ان هي بتزيد طبعا من ايه؟ من تحت لحد 80. تمام. طيب بعد كده ايه اللي بيجرى؟ والله بيجرى ان هنا في الحته دي يبدا الاورتيك فالف يفتح. ليه؟ عشان انا دلوقتي هعمل ايجكشن، فبالتالي لازم الاورتيك فالف عندي هيفتح هنا وهيقفل هنا. فاهمين؟ طيب ايه اللي بيحصل بقى في الدي اي سيجمنت؟ والله في المرحله دي هيبدا عندي بقى ضغط الدم. ايه اللي بيجرى له؟ الفوليوم بتاع الفنتريكل هيبدا ان هو يقل لان بيحصل له شورتنج، عشان خاطر انا دلوقتي عايز اعمل ايجكشن. صح ولا لا؟ صح. فالحجم اهو بيقل، ما دام بتاع الحجم فكده الحجم بيقل. تمام. لكن الضغط اللي بيجرى له والله هو بيعلى في الاول لحد يعتبر 120 كمان، لان الضغط ده اعلى حاجه بقى، وبعدها يبدا بقى يقل تاني عشان هو خلاص ودى الدم يعني. تمام. كده يا شباب الحته بتاعه البريشر فوليوم جراف، اتمنى تكونوا يعني فهمتوها. هي مكتوبه بقى في جدول ومكتوب التغيرات زي ما احنا قلنا، بس زي ما قلت لكم انت لو عارف الرسمه كل حاجه تبقى سهله. تمام. هنتكلم عن ايه دلوقتي؟ هنتكلم عن اخر حاجه وهي الهارت ساوند، ودي برضو مش حاجه جديده لان اساسا انت عارف الكلام ده قلناه في الساوندز قبل كده. اول حاجه انا بسمع صوت القلب، شايفين الفن والجمال؟
انا بسمع صوت القلب يعني لما يحصل تغير مثلا في صمام مثلا معين قفل فجأة، تمام، او بسمعه في حاجات تانية. الحاجات اللي بسمعها بسبب الصمامات هي S1 و S2، انما S3 و S4 فده لا، انا بسمعه بسبب حاجات تانية. طيب اول حاجة نفرق بين ال S1 وال S2. ال S1 انا بسمعه لما يحصل لي sudden closure للميترال والترايكاسبيد فالف، انما ال S2 بسمعه لما يحصل لي sudden closure للاورتيك والبلمونري فالف. يبقى تمام، نكون حافظ ده اس 1 بيحصل امتى والاس 2 بيحصل امتى، وايوه مهمه تمام. ودول اصلا الاساس، دول اللي بيتسمعوا تمام، انما دول ممكن ممكن لا. هنبدا نتكلم بقى عن كل خاصيه، كل صوت فيهم خصائص ايه يعني. ده بيكون لب وده ضب، تمام. وده ال افتكر بيها لو بيتش، حدته بتكون قليله، لو بيتش ولونج ديوريشن، ال وال، تمام. والضب على العكس بقى، هاي بيتش وشورت ديوريشن. يبقى اللب لو بيتش لونج ديوريشن، تمام. طيب ايه اللي بيحصل هنا في الاس 1؟ بتحصل في انهي فيز؟ بتحصل زي ما قلت لك في الايزومتريك كونتراكشن، وكمان الماكسيمم ايجكشن بتكمل فيها، انما هنا بتحصل في الايزومتريك ريلاكسيشن. يبقى انت تاخد بالك ان اس 1 واس 2 هما كلاهما في زي ما قلنا المحاضره اللي فاتت في الايزو فوليومتريك، تمام. بعد كده بقى بيبدا يقول لك انت بتسمع الاصوات دي فين؟ والله طالما هي في الميترال والترايكاسبيد فانت هتسمع هنا في الميترال اريا والترايكاسبيد اريا. طب وهنا في الطمين هي في البلمونري والاورتيك والبلمونري، فهنا برضه هتسمعها في الاورتيك اريا والبلمونري اريا، وتبدا تعرف كل مكان فيهم، ودي اللي هي ايه، حفظ شويه. بصوا هنخلص من دول الاول، اورتيك اريا والبلمونري اريا هما الاثنين بس واحد رايت واحد ليفت. يعني الاورتيك اريا بيكون موجود هنا في السكند رايت انتركوستال سبيس، انما البلمونري في السكند ليفت انتركوستال سبيس. انا حاولت ان انا ارسمها عشان خاطر لو ما حد ما تذكرهاش قوي بالكلام يحاول يتذكرها بالرسمه كويس، تمام. طيب والميترال اريا بقى، لا الميترال اريا والترايكاسبيد اريا دول مش زي بعض. الترايكاسبيد دي موجوده في اللور اند بتاع الاسترنم اهي سي، والميترال اريا دي موجوده اصلا عند الايبكس بتاع الهارت، والايبكس بتاع الهارت انتوا عارفين هي موجوده في الفيفث انتركوستال اصلا سبيس اللي هي هنا كده، تمام. يبقى اتمنى تكونوا يعني بصوا وقفوا احفظوها وخلاص، تمام. بعد كده عندي بقى 2 ساوندز تانيين، بس الساوندز دول مش بيحصلوا بسبب الكلوجر بتاع الفالف، لا بيحصلوا بسبب حاجات تانية. اول حاجه عندي الثيرد ساوند اللي بيحصل اثناء الرابيد فيلينج فيز، ان انا عارفين اللي هو الاتريال فجاه ضخ الدم هنا، عارفين لما يكون مثلا ماليه ميه مثلا وفجاه رميتها من البلكونه فبتعمل صوت اول لما بتنزل، صح؟ فهو الصوت ده بسمعه بقى لما بيعمل كده بسبب ايه؟ بسبب الفايبريشن بتاع الفنتركل، اللي هو الفنتركل بيحصل له ايه، رعشه كده، تمام. طيب والفورث ساوند بقى ده بسبب الاتريال سيستول فيز، بيحصل في الاتريال سيستول لانه بيجي نتيجه انقباضه الاتريم سيستول، بتنقبض كده فبتعمل صوت. بس كده عرفنا الثيرد والفورث ايه ساوند، تمام. نقولك بقى في اخر الكتاب كده، وده طبعا اصلا حاجه موجوده في العملي ممكن ما تركزش عليها دلوقتي. المرمرز ديت بيكون ايه، بتكون يعني انت بتسمع ايه، صوت مش طبيعي، وده غالبا بيحصل بسبب الفالفولار ديزيز اللي هي المشاكل اللي بتبقى في الصمامات، تمام، زي مثلا الستينوزس مثلا. بس فده الشابتر بشكل عام، خلصنا كده الكاردياك سايكل كله. اتمنى يعني يكون الدنيا بقت بسيطه يعني ان شاء الله، وبس ادعولي بقى ان شاء الله اكمل الكاردياك اوتبوت، وانا لخصت نصه ولسه النص التاني، فادعولي يعني اكمله ويكون في بركه في الوقت ان شاء الله عشان ننزله في اقرب وقت يعني. وانا طبعا مبسوطه ان انتوا اصلا بتطلبوا مني ان انا اكمل، يعني دي حاجه اصلا شرف ليا والله العظيم، وبتفرحني قوي. وبس، مع السلامه.